عندك مدافعين متوسطين وهذاك واش عندك حلول. لازم التنشيط الدفاعي يكون 100%. تحوس تفهم يلعب بخمسه بسته اللور بسبعه اللور، هذا ماشي خدمتك، خدمه المدرب. انت هنا لترى وتلاحظ ما الذي يجري في المباريات. حكيم اليوم الارجنتين رجعوا له في الثانيه الاخيره في الدقيقه 111. هل اخطا سكالوني؟ لم يخطئ سكالوني في الدقيقة 111. اللاعبين هم اللي تركوا ويغورت وحده هو سجل هدف. هذه هي كرة القدم إن أردنا أن نسير إلى الأمام. البرازيل اليوم ناجح وفايز ودار تغييرات. كنا تكلمنا مع زين أنه ربما تيتي دخل في تسيير المباراة لأن كرواتيا لم تكن قوية هجوميا، أراد أن يريح، خطأ كبير. ولكن لما لا نقول أن تيتي هو من خسر؟ لا، دار مجازفات اخطا فيها يخرج من الدور ربع النهائي. الارجنتين المنتخبات في اعلى مستوى تتلقى اهداف الثواني الاخيره. هل هذا يعني ان المدرب ضعيف؟ يعني نفس سيناريو الجزائر. انا دائما اعود الى بلدي. انا لما ما تكونش الجزائر في المونديال ابكي دما، لاني احب الجزائر واحب كره القدم الجزائريه وافتخر بجزائريتي. ومن اراد ان يفهمها وطنية زائدة، نعم أنا وطني زائد عن العادة. الله غالب. يعني احنا خلقنا ربي المشكل ليس مشكلة مدربين فقط. مدربين يديروا عملتهم واللاعبين هم من يجسدون فوق أرضية الميدان. يا حكيم اليوم تصور لولا الأرجنتين ما عندوش مارتينيز حكيم، هل يخرج أم لا؟ ممكن يخرج لأن الأرجنتين ضيع على مرة واحدة. ويمكن أن تقارن المباريات تتشابه؟ حكيم في أعلى مستوى تتشابه. أنت تلعب مباراة في ضغط كبير إن جروند انتنسيتي. هل تعلم أن بالنسبة للجزائر والكاميرون التأهل إلى المونديال أصعب من المرور إلى الدور الثاني في المونديال؟